بخصوص الكحة عند الأطفال في هذا الفصل، خاصة فصل الشتاء وهاي الأيام، وعند الكحة عند الكبار في العمر. حبايبي، في عندي خلطتين جميلات جدا فعالات لهذا الموضوع. أولا لخلطة الأطفال، تستخدم الطحينية أو الطحينة. هذه جدا فعالة، اللي هو زيت السمسم أو زيت السيرج، اللي هو مشمول السمسم. أي شيء مشمول للسمسم، إن كان زيت أو إن كان يعني سائل ثك شوي. طبعا هذه بتريح جدا. إذا حطيت معاها طبعا بلس العسل، حتكون رائعة جدا للأطفال، وحتنتهي القحة عندهم بإذن الله. وخصوص الكبار العمر أو الكبار بشكل عام، لكن الكبار العمر يعني بتشتغل معهم أكثر، اللي هو البصل. طيب، كيف البصل نعمله؟ بناخذ البصلة بنشويها شوي على النار، أو يعني على الغاز العادي، أو إنك تشويها في فرن. طبعا بعد ما نطلعها بنضربها في خلاط، وبنصفي المية تبعتها، وبنشرب ميتها كل مرة. خلينا نحكيها مثلا كل يومين تستخدمها مرة واحدة، بإذن واحد أحد حيكون التأثير جميل جدا وفعال. طبعا لا ننسى نكثر أي شيء فيه حمضيات، يعني إذا كان برتقال، إذا كان ليمون، أي شيء حمضيات حيرفع المناعة وحيشيل الفيروس بإذن الله. وإن شاء الله مشافين جميعا حبايبي.